شنو هي العلامات اللي كتدل على انك مازال ما تشافيتيش من الماضي واخا كتظن انك تجاوزتي؟ اول حاجة كتكون رده الفعل كبر من حجم الموقف، يعني انني كنخاف بلا سبب، ولا كنتعصب بلا سبب، ولا كنتقلق بلا سبب، وهادشي كله راجع لذاك الجرح القديم اللي فيا اللي خلاني تكون la réaction ديالي بهذه الطريقه. العلامة الثانية وهي انني كتكون عندي صعوبة في الثقه، يعني اما انني كنثق في الناس بزاف وكثر من القياس، واما انني كنعزل وكنرجع للور وما كنبقاش نثق في الناس كفايه. ثالث حاجة هي لوم الذات، يعني انني كنبقى كنلوم راسي دائما كل نهار، جلد الذات، كنبقى كنعطي لراسي العصا حتى بالنسبة للحويجات اللي هما ماشي مسؤوليتي. رابع حاجة كتلقى ان نفس المواقف كتعاود كتكرر معاك كل مرة في العلاقات ديالك، في المواقف اللي كتعيشهم. نعطي مثال، مثلا اللي كتكون كتلاقى مع واحد الشخص من واحد النمط محدد، واخا هذاك الانسان ما عجبكش ومعذبك وعشتي معاه مراحل اللي هي صعيبه، كتقدر تعاوتاني تلاقى بنفس النمط ديال داك الشخص مرة واحدة اخرى ومرة واحدة اخرى ومرة واحدة اخرى. والا كانت حتى نتايا كتهمك الصحة النفسية ديالك، تابع الحساب.